احذر نكاح 5: أنانة بالهمز، أنانة، وحنانة، وحداقة، وبراقة، وشداقة. أنانة يعني كثيرة الأنين والشكوى، لا ترضى بشيء ولا يعجبها شيء، ولا تكاد تكون مرتاحة مع زوجها. هذه لا تطيب معها الحياة، منذ أن يدخل الزوج إلى أن ينام إلى أن يخرج وهو تحت الأنين. وحنانة قالوا هي التي تحن إلى زوج آخر، أي تمتن على زوجها بنفسها وتذكره دائما، تقول: ما الذي أوقعني فيك؟ مثلي يكون لمثلك، أنا مثلي يكون لكذا، أنا مثلي يكون لي كذا. فكلما التفتت إليه قالت: حظي تعيس، وإلا فمثلي يتزوجها من يكون كذا وكذا. وأما الحداقة قالوا فهي التي ترمي بعينها إلى كل شيء وترغب في اقتنائه. إذا ذهبت إلى بيت جاءت إلى زوجها مقلوبة الوجه: ما شاء الله فلانة عندها وعندها وعندها وأنا مسكينة. إذا ذهبت إلى السوق أرادت أن تشتري كل شيء. وأما البراقة قالوا فهي التي تشتغل بنفسها عن زوجها وبيتها، لا يهمها إلا نفسها، مشتغلة بنفسها وزينتها وأحوالها الشخصية عن زوجها وعن بيتها. نستطيع أن نقول ما تسمى اليوم بالأنانية. والشداقة هي التي تتشدق بالكلام كثيرا، فهي كثيرة الكلام قليلة السكوت.